يقول السائل: هل ورد في الشريعة فضل خاص لمن يخبر الناس أولا بدخول شهر رمضان المبارك؟ فقد اشتهر بين الناس قول من أخبر الناس أولا بقدوم شهر رمضان المبارك بشر بالجنة وأعتق من النار. فهل هذا كلام صحيح أو هو حديث نبوي صحيح أم لا؟ أخي العزيز، هذا الكلام الذي اشتهر بين الناس وهو أن من أخبر الناس أولا بقدوم شهر رمضان المبارك يعتق من النار، هذا الكلام لا أصل له في الكتب ولا أصل له في كتب الحديث، ولم يرد بهذا اللفظ في الأحاديث الصحيحة ولا حتى في الأحاديث الضعيفة. أخي العزيز، أوصيك بتقوى الله تبارك وتعالى، وأن مثل هذا الكلام لا يجوز نسبته إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ولا يجوز نشر مثل هذه الرسائل بين الناس على أنها حديث نبوي صحيح، فإن نسبة كلام إلى النبي صلى الله عليه وسلم لم يقله من الأمور الخطيرة جدا. قد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وفي رواية أخرى يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من نسب إلي ما لم أقل فليتبوأ مقعده من النار، والعياذ بالله. لذلك ينبغي للمسلم أن يتحرى الصدق والدقة عند نقل الأحاديث الشريفة، وألا ينسب إلى النبي صلى الله عليه وسلم إلا ما ثبت وصح عنه صلى الله عليه وسلم.